الفيلم ديالنا كيبدا مع واحد المراهقة سميتها هانا. كاينة في واحد الغابة عامرة بالثلج، كانت كتحاول تصيد في واحد الغزالة. ملي جاتها الفرصة المناسبة طلقات عليها وتصابت الغزالة، وبقات هانا كتجري من موراها حتى طاحت الغزالة. ملي وصلت لعندها جبدات المسدس وطلقات عليها الرصاص. في ديك اللحظة وقف عليها الأب ديالها إيريك وبقاو كيتضربوا. في الأخير الأب هو اللي غلب. من بعد بقات هانا جارة مع هذيك الغزالة حتى للدار. إيريك كانت كتبان لي هانا مقلقة، قال ليها مالك واش تجرحتي، راكي غاده وكتولي قويه. وبقى كيدير ليها اختبار في بعض اللغات. من بعد بقى كيعاود ليها قصه الحوت الازرق. هانا سولاتو شنو هي الموسيقى، وبقى إيريك كيشرح ليها المعنى ديال الموسيقى، ولكن هانا قالت ليه بلي بغات تسمعها بودنيها وبلي صافي ولات مستعده تخرج للعالم الخارجي. هنا غادي نعرفوا بلي هانا في عمرها 16 عام وما عمرها خرجت من الغابه. في النهار الثاني إيريك وهانا كيتدربوا على المهارات القتاليه واللياقه البدنيه. في الليل فاش كانت هانا ناعسه وقف عليها إيريك بالمسدس فوق راسها باش يختبرها. هانا قدرت تغلب على الاب ديالها، حيدات ليه المسدس وطيحاته في الارض وقالت ليه بلي هي مستعده تخرج من الغابه. في الصباح كانت هانا كتلعب مع واحد الذئب، شويه سمعت الطائره كانت دايزه وبقات كتغوت بالفرحه ومشات لعند إيريك لقاتو كان جالس وحاط واحد الجهاز. قال ليها الا صافي كنتي مستعده ضغطي على البطونه الحمراء، ولكن هانا تراجعت وبقات مع الاب ديالها. في النهار الثاني إيريك كان خارج يصيد، قال لهانا واش تمشي معايا، قالت ليه لا غنبقى. ملي مشى الاب ديالها مشات للجهاز وضغطات على البطونه. في نفس الوقت صونا واحد الجهاز في بيت واحد المراه اللي سميتها ماريسا. فاقت من النعاس ومشات كتغسل سنانها. ملي رجع إيريك لقى هانا ضغطات على الجهاز، فبقى جالس كيفكر شنو غيديروا في الخطوات الجايه. كيتلاقى واحد الراجل مع ميليسا في مركز المخابرات، قال ليها بلي التقطوا الاشاره في واحد الغابه الثلجيه وعرفوا موقع إيريك. داروا اجتماع وبقاو كيتفقوا كيفاش غيقتلوا إيريك. واحد قال لماريسا خلي الانتربول هو اللي يلقي عليه القبض. قالت ليه ماريسا ما بغيتش كلشي يعرف بهذا الموضوع، انا غنتكلف به. حددوا موقع ديال إيريك كان بدل حوايجو وقاد حالته مزيان ومشى وخلاها هنا في الدار. جاو الجنود حاصروا الدار، دخلوا زوج منهم والاخرين بقاو كيتسناو فيهم. ملي شافوهم تعطلوا دخلوا ولقاو هنا قتلاتهم، لقاو عليها القبض. واحد الجنود اتصل بماريسا قال ليها ما لقيناش إيريك ولكن لقينا واحد البنت صغيره. قالت ليهم جيبوها للمركز. دخلوا هنا لواحد الغرفه وبقى كيسولها العميل، قال ليها من امتى وانتي في الغابه. هانا قالت ليه بغات تشوف ماريسا قالت لهم بلي غتكون تما بالليل. داروا التحاليل الدم ديال هانا، داكشي اللي لقاو فيه صدمهم وطلب المشرف يعاودوه تاني. دخلت البديله ديال ماريسا وكانت دايره سماعه باش تبقى تقول ليها ماريسا داكشي اللي خاصها تقول. سولتها هانا فين تلاقيتي بالاب ديالي، قالت ليها الشبيهه بلي تلاقات معاه في واحد المعرض وداك النهار كان ممطر. بقات هانا كتبكي وناضت عنقاتها. العملاء ما ارتاحوش لها التصرف اللي دارت هانا، طلبوا من احد الجنود يعطيها مخدر. اللحظه اللي غيحلوا فيها الباب هانا قتلت شبيهه ديال ماريسا وكاع الجنود اللي كانوا في الغرفه. خرجت من الغرفه اللي كانت فيها وبقاو الجنود تابعينها. دخلت لقناه التهويه وكان واحد داخل غرفه التخزين. هدداته هانا بالمسدس يدخل الخزانه وسدت عليه. شويه بان ليها واحد اخر هدداته حتى هو وكملت الطريقه والجنود باقي تابعينها. دخلت في واحد الممرات بان ليها واحد الضوء مشات للاتجاه ديالو. خرجت من واحد الفتحه لقات راسها في وسط الصحراء. هنا عرفت باللي المؤسسه كاينه تحت الارض في وسط الصحراء وبداو كيدوزوا من فوقها طوموبيلات ديال الجيش. قدرت تعلق في وحده فيهم. ملي وصلوا لواحد البلاصه تلقات من الطوموبيل ومشات كتجري تخبى. ماريسا حلات واحد الخزانه جبدات منها واحد الملف وبقات كتحرقه وكتفكر فاش كانت في مهمه انها تقتل إيريك ومراته وبنته. مراته كانت مازال حيه ولكن قتلاتها، اما إيريك هرب هو وبنته. هانا تلاقات مع بنت في وسط الصحراء سميتها صوفي وبقات هانا كتهضر معها، ولكن صوفي بانت ليها الهضره ديالها غريبه وما تسوقاتش ليها ومشات. ماريسا كانت في طائره خاصه كتهضر مع واحد قالت ليه يشدوا إيريك حيت هو الخطر الاكبر. من بعد هانا غتوصل لواحد البلاصه فيها العيالات كيصبنوا حوايجهم. سرقات هانا جلابه ولبساتها ومشات لعند الممثل ديالنا محمد. قالت ليه واش انت عربي، قال ليها انت دابا راكي في المغرب. قالت ليه باللي محتاجه بيت
تبات فيه وداها لواحد البيت خدم ليها التلفازة ومشى وخلاها. وكانت اول مره تشوف الاجهزه الالكترونيه. ملي بغات تطفيها ما عرفاتش، خدمت المروحه، تخلعات وهي تخرج كتجري وتلاقات مع صوفي. ماريسا مشات للبار، تلاقات مع مول البار، طلبات منه يلقى هانا. في نفس الوقت هانا كتعشى مع العائله ديال صوفي. في الصباح العائله شادين الطريق وهانا كانت راكبه معاهم وهما ما كانوش عارفين. في نفس الوقت مول البار ومعاه زوج رجال كانوا مكتفين الممثل ديالنا وكيعذبوا فيه باش يقول لهم فين كاينه هانا. حتى كيشوفوا كاميرات المراقبه غيعرفوا باللي ركبات في الطوموبيل ديال العائله. من بعد قتلوه ومشاو. إيريك خرج من البحر ووقفوا عليه زوج ديال البوليس. واحد من رجال ماريسا كان فوق واحد القنطرة كيتسنى في الطوموبيل ديال العائلة. ملي شافهم دازو تبعهم. ماريسا وواحد من العملاء كانت في البحر اللي قتل فيه إيريك زوج ديال البوليس وحذراتو ما يوصلوش الأخبار البوليس الدولي. في الليل هانا خرجت من البلاصة اللي كانت متخبية فيها. هنا غنعرفوا باللي راهم في إسبانيا. مشات هانا كتشرب من المسبح، خرجت ليها صوفي قالت ليها اشنو كديري هنايا، وعاقت بها بلي كانت معاهم في الطوموبيل وقالت ليها واش ما عندكش فين تمشي، وشرطات عليها الا بغات تبقى معاهم يخرجوا مع واحد زوج ولاد كانوا كيشوفوا فيهم. من بعد خرجوا معاهم وهنا كانت فرحانه بزاف ومشاو لواحد البلاصه كانوا فيها شي وحدين كيغنيو. هنا كانت جالسه مع داك الولد حاول يتقرب منها ولكن طيحاته الارض وصاحبتها قالت ليها تلقي من الولد. مول البار وزوج ديال العملاء كانوا كيقلبوا في كل خيمه على هنا. ماريسا مشات لعند واحد المراه كتسولها على إيريك، من بعد قتلاتها. في الليل ملي كانوا هانا وصوفي ناعسين قالت هانا لصوفي بغيت نوليو اصدقاء. قالت ليها صوفي ولكن خاصك تكوني صادقه معايا وتعاودي ليا السر ديالك. قالت ليها هانا ما نقدرش نعاود ليك، انا بغيتك تكوني في امان. واخا صوفي ما فهمتهاش مزيان ولكن قبلت تكون الصديقه ديالها وعطاتها واحد السوار رمز للصداقه ديالهم. في الصباح إيريك خرج من الحافله وبقى غادي كيتمشى وكان حاس بلي شي حد كان تابعه. هبط من الدروج واحساسه كان في محله. بداو دوك الرجال كيقربوا ليه ولكن إيريك قدر يتغلب عليهم وضربهم كاملين. وسمع بجهاز اللاسلكي بلي ماريسا هي اللي صيفطتهم وكانت هانا مازال مع العائله راكبه حدا ماما صوفي. شويه كتبان ليها طوموبيل تبعهم. ماريسا كانت كتهضر في التليفون مع إيريك. شويه سمعات الصوت ديال الرصاص ضرب واحد الراجل اللي كان معاها. هنا عرفت باللي إيريك عرف فين كاينه فهربت من السرجم. وصل الليل والطوموبيل مازال تابعه العائله. صوفي وقفت الطوموبيل باش تشوف الخريطه حيت تلفات على الطريق وحتى هما وقفوا. هانا قالت لصوفي يوقع اللي وقع ما تبعينيش. شكراتها ومشات وبقات كتجري وهما تابعينها. في الاخر شدوها. صاحبتها صوفي تبعاتها وشافت هانا كتقتل واحد فيهم. خافت صوفي ومشات. هانا بقات هاربه حتى وصلت للبحر ونقزات فيه. العملاء شدوا عائله صوفي وجات لعندهم ماريسا كتسولهم فين مشات هانا. حتى سولت الوليد الصغير هو اللي قال ليها فين غادا هانا. وبقات هانا غاده حتى وصلت لواحد الدار. لقات تماك واحد الراجل عطاها باسبور قال ليها ناقصاه غير الصوره ديالك. وصلت ماريسا والعملاء ديالها دخلوا للدار وطلعت ماريسا الفوق كتقلب عليها وهنا كانت متخبيه تحت الناموسيه. قدرت تهرب من الدار ومشات كتقلب في الكمبيوتر على المعلومات ديال إيريك. من بعد مشات دخلت لواحد الدار ولقات تماك إيريك وبقات كتسولو واش هو الاب ديالها. إيريك قال ليها الحقيقه، قال ليها باللي تزادت في معمل الابحاث وباللي هي عباره عن ابحاث باش يصنعوا افضل الجنود وباللي كيبغيها وخا يوقع اللي وقع. هنا بقى فيها الحال. ملي بغات تمشي ما خلاهاش إيريك ولكن ضرباته ومشات. وصلوا عليهم العملاء. إيريك وهنا بقاو كيجريو كل واحد فيهم مشى في جهه. تبعوا إيريك وبقى كيتضارب معاهم حتى تغلب عليهم. وصلت عليه ماريسا وقتلاته. هانا رجعت لعند داك الراجل للدار. شويه سمعت ماريسا كتعيط ليها. هربت تاني تبعتها ماريسا وصلت عليها. هانا قالت ليها خليني نمشي ما بقيت باغا نأذي شي حد اخر. ولكن ماريسا طلقت عليها الرصاص. في نفس الوقت رمات عليها سهم اللي كانت هزه معاها. وبقات هانا غاده موراها تابعه لطراس ديال الدم. وصلت عليها هانا وجهت ليها ماريسا المسدس ولكن زلقات وطاحت. هبطت لعندها هانا هزات المسدس وطلقت عليها الرصاص. هنا سال الفيلم ديالنا.